بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أهلا بكم في هذا الجزء الثالث من درس الاهتزازات، الشابيتر 2 كالعادة، le formalisme de Lagrange. اليوم راح نواصلوا فيما كنا بدأنا فيه من قبل. قلنا بلي l'objectif de ce chapitre تاع الشابيتر هذا هو la détermination des équations différentielles du mouvement en utilisant باستعمال le formalisme de Lagrange. وقلنا باللي هذا الفورماليزم يعتمد على لي زينرجي سينيتيك، لي زينرجي بوتنسيال وكل ما يلزم. كنا هضرنا في اول نقطه قلنا لازم نعرفوا شكون هو لوسياتور. علاش؟ لانه سو فورماليزم سورا ابليكي على هذا لوسياتور. راح نستعملوا هذا الفورماليزم وراح نخرجوا باش نخرجوا لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون تاع لوسياتور. رابيل خفيف، قلنا لوسياتور شكون هو ان سيستيم فيزيك يدير دي فيبراسيون بيريوديك، واذا كان هاد لا فيبراسيون اذا كانت سو فورم سينوزويدال نقولوا بلي هارمونيك. وقلنا اذا كان ليكواسيون ديفيرونسيال اوبتوني كانت لينيير نقولوا باللي لوسياتور اي لينيير. وقلنا اذا كان يهتز بمحض ارادته بدون تدخل اي عامل خارجي نسموه ليبر، اذا كان بتدخل عامل خارجي نسموه فورسي، واذا كان كاين قوه تعيق الحركه ولا تضيع الطاقه قلنا بلي نسموه امورتي. اليوم راح نشوفوا لا نوسيون دو ديغري دو ليبرتي. وشنو هو لو ديغري دو ليبرتي دو لوسياتور وكيفاش نقدروا نحسبوها. وطبعا لازم نقول لكم وعلاش نحوسوا الاهميه تاع لو ديغري دو ليبرتي، علاش نعرفوها. كنا هضرنا عليها. كي نعرفوا لو ديغري دو ليبرتي دو سيستيم نقدروا نعرفوا شحال من معادله نحتاجوا، شحال من معادله نحتاجوها يعني ديتيرميني. كي نعرفوا عدد المعادلات اللي نستخرجوهم، فعوض ما نخرج مثلا 5 معادلات نقدر نخرج معادله او معادلتين يكفوني باش نفهم كاع لو كومبورتمون تاع لوسياتور. فعوض ما نخرج 5 معادلات نلقى بلي زوج برك يكفوني. اذا هذا هو الهدف تاع هذا لا سيكسيون هذه. دوكا نروحو نشوفو. قبل ما نشوفو لو دوغري دو ليبرتي لازم ندخلو في لا نوسيون تاع لا ليزون. واش هي اون ليزون؟ دونك راح يكونوا عندنا دي ليزون امبوزي ان سيستيم. انا حب مثلا دقيقه برك باش تكون الامور واضحه. شوفوا معايا مثلا هذا القرعه نتاع الريحه هذه مثلا. واش نقولوا بلي لو نتخيلوا بلي راهي في الفضاء مثلا، نقولوا بلي عندها عده درجات من الحريه تحركها. مثلا تقدر تطلع وتهبط، دونك عندها 1 degré de liberté suivant l'axe Z. تقدر تتحرك على Y، تقدر تتحرك على X. دونك عندي 3 موفمون تقدر ديرهم، 3 موفمون دو ترانسلاسيون تقدر ديرها. كما يمكنها ايضا دير الروتاسيون هكذا على Z. دونك هذا لو كاتريام موفمون. تقدر دير روتاسيون على الاكس كيما تقدر دير روتاسيون على الايكراك. دونك لو كان ندخلوه في الفضاء هكذا وحده نقولوا بلي عنده 6 حركات يقدر يديرهم، وعنده 6 كوردوني اللي هما الاكس والايكراك والزاد والالفا والبيتا والغاما. اذا واش عندنا نقولوا عندنا سي ليزون، عفوا عندنا سي دوغري دو ليبرتي، عندنا 6 بارامتر. بصح تخيلوا معايا مثلا هذا لاجوندا هذه، وعندي هذا القرعه هذه تاع الريحه محطوطه فوق هذا لاجوندا هذا. دونك واش لاحظوا باللي تقدر تحرك غير في البلون. دونك اللي كانوا عندها 6 مالوش 6، ولات عندها حركه على الايكراك وحركه على الاكس فقط. اذا كانت تحرك في لاجوندا هذه، دونك الحركات اللي تقدر ديرهم هو حركه على الاكس، حركه على الزد، كما يمكنها الدور على الاخر. دونك فعوض ما كانوا عندنا 6 حركات تقدر ديرهم ولاو عندها 3 حركات برك. واش نقدروا نسموا لاجوندا هذه اللي دخلت هذه نسموها لا ليزون مثلا. دونك ندخلوا مليح في لا نوسيون. المهم لازم نعطي لكم انا الفكره يعني اون جينيرال واش هي.
الان نروح نشوفوا التعريف تاع لا نونسيون تاع لا ليزون. Donc on appelle liaison toute obligation géométrique ou cinématique imposée à un système. كما كنتوا تشوفوا هذا لاجوندا هذه كانت امبوزي للسيستم تاعنا، وبالتالي ليميتات الحريه اللي كانت عنده. دونك هذه لا ليزون. ماتيماتيكمون واش نقدروا نشوفوها؟ ماتيماتيكمون التعريف تاعها اسهل، هو سي اون ريلاسيون الجبريك ou géométrique entre deux ou plusieurs paramètres de mouvement. واش معناه؟ شتو اللي كنا نشوفوهم اكس y z الفا بيتا غاما مثلا، هذه لي سي بارامتر اسمهم لي بارامتر دو موفمون. سو سون دي بارامتر دو موفمون يتحرك على الاكس على الاي على الزد. هذه لي بارامتر دو موفمون تقدر تكون كاينه علاقه اما جبريه او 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 او, أو هندسيه تربط بيناتهم. هذا واش معناها لا ليزون، يعني كيفاش نحطوها ماتيماتيكمون فيزيائيا كيما لي زارتيكولاسيون هذو. يعني في الحقيقه لو كنشوفوا في الحقيقه واشنو ليزون، تقدر تكون ارتيكولاسيون لونكاسترومون، هذو لي زارتيكولاسيون ولا كيما لونكاسترومون ولا هذو نسموهم دي ليزون. بصح ماتيماتيكمون واش يمثلوا اون ريلاسيون اونتر كيلك بارامتر. دونك هي سي اون ريلاسيون تقدر تكون علاقه جبريه او علاقه هندسيه بين دو بارامتر او اكثر. وشنو التاثير؟ حنا بيان سور ماناش نقراو لا ليزون هكذاك برك، نقراوها باش نعرفوا التاثير نتاعها، باش نعرفوا يعني كيفاش راح تاثر على لو دوغري دو ليبرتي. حنا لابد باش رانا نقراوها لانها عندها دخل في لو دوغري دو ليبرتي. ما تنسوش بلي رانا في لا سيكسيون اللي تهضر على لو دوغري دو ليبرتي. اذا عفوا سمحوا لي ندير تاع اللازر افضل. اذا ليفي ميكانيك دون ليزون et de réduire le nombre de paramètres géométriques indépendants qui déterminent la position du corps, du point ou du corps dans l'espace. واش معناها اخواني الكرام؟ معناه هذا لي بارامتر اللي كانوا عندنا 6 مثلا اكس y زد الفا بيتا غاما، هذو 6. واش دير لا ليزون؟ في هذا الستة فيهم اللي حر انديبوندون عليهم، مثلا اكس نقولوا مثلا اكس ما يتعلقش بهم كاع، وعندنا y يتعلق مثلا بالفا. دونك نومبر دو بارامتر انديبوندون ينقص. دونك كي يدخل اون ليزون ينقص لنا عدد لي بارامتر اللي يكونوا انديبوندون مستقلين. دونك حضور لا ليزون ينقص لو نومبر du paramètre indépendant. هذا les paramètres indépendants déterminent la position du point ou du corps dans l'espace. عنده une position في l'espace x y z. هذا les paramètres يقدروا يكونوا indépendants فيما بعضهم، وتقدر تكون كاينه une relation algébrique ou géométrique بيناتهم. وهذه la relation géométrique ولا algébrique نسموها la liaison. une liaison simple واش راح دير؟ une liaison واحده simple réduit avec 1 le nombre de paramètres géométriques indépendants. معناها une liaison واحده برك راح تنقص لنا ان بارامتر، تنقص لنا ان بارامتر انديبوندون. واش معناه؟ اذا كما قلنا من قبل عندنا سي بارامتر اكس y زد الفا بيتا غاما، عندنا 6 نقولوا، وعندنا ليزون واحده فقط. دونك نومبر دو بارامتر انديبوندون راح يكون 5، 6 ناقص 1. اذا كان عندي 2 بارامتر دونك راح يكون عندي 6 موان 2، دونك يولوا لي 4 وهكذا. ندو ان اكزومبل باش تشوفوا واش هي لا ليزون. ندو ان اكزومبل باش تشوفوا واش هي لا ليزون. هنايا عندي دوبل بوندول، عندي اون ماس 1 راكوردي ان فيل انكستنسيبل دو ماس نيغليجابل ان 1 ويدير مع لاكس دي زيغراك ان نونغ تيتا 1. دونك تيتا 1 ال 1 ام 1. وهنايا في ليكستريميتي تاع لا ماس ام 1 كيف عندي ان فيل انكستنسيبل و دو ماس نيغليجابل، وفي لا فان تاعو نراكروشيو اون ماس ام 2 دير ان نونغل تيتا 2 افيك لا فيرتيكال هذه اللي تكون باراليل لاكس دي زيغراك. دونك لو كان نحبوا نشوفوا لي بارامتر بور ديتيرميني لا بوزيسيون دو لا ماس ام 1 et la masse m2 dans le plan هذا x y. دونك مانيش في الاسباس راني في لو بلان.
نلقى بلي عندي une composante y1 une composante x1 و θ1. هذه بالنسبة لي بارامتر qui décrit la position qui détermine la position de la masse M1. Pour les paramètres qui déterminent la position de la masse M2 نلقاو y2 نلقاو x2 ونلقاو θ2. دونك هذو هما لي بارامتر اللي يعطونا la position des deux masses dans le plan XY. Donc la configuration du système exprimée à l'aide de 6 paramètres, je connais le x1, le x2, le y1, le y2, ou le θ1 ou le θ2. سمحوا لي برك نشرب الماء. الحمد لله. هذو لي 6 paramètres اللي عندنا. كونسيرنون لي ليزون تاعنا واش عندنا 4. علاش عندنا 4 دوك نشوفوهم. انا دوك ناكتيفي هنا الستيلو تاعي على كل حال راح نخدم بلا سوري ثقيل شويه الحاله مي معليش. تبعوني مليح. كنلاحظ هنا عندي ان تريون ما رسمتوش مليح معليش دقيقه نعاودوها باش تجينا تريونغل مليح. بون نسيي نرسم التريونغل اني بلا سوري مانيش بال فوالا. هاوليك التريونغل تاعنا شوفوا واش عندنا هنا افضل. شوفوا معايا هنا عندي الاكس 1 هنا عندي الاي 1 هنا عندي ال 1 وهنا عندي الثيتا. لو كان نلاحظ هنا بين x1 و θ1 و y1 كاين ليزون. لو كان نحب نكتب مثلا سينوس θ1 اخواني واش راح تساوي؟ راح تساوي المقابل على الوتر. إذن هي x1 على n1. إذا نقدر نقول باللي x1 تساوي l1 سينوس θ1. لاحظوا معايا بلي كاينة علاقة. لاحظوا معايا بلي كاينة علاقة بين x1 و θ1. هذه سيت ليزون اونتر دو بارامتر. هكذا هذه سيت ليزون اونتر دو بارامتر. واش هو لوريجين دو سيت ليزون؟ هو اون ليزون جيومتريك. اجل جبناها من لا تريغونومتري، جبناها من الشكل المثلثي. مادام جبناها من الشكل المثلثي اذا اعتمدنا على الهندسه باش قدرنا نجيبو هذا لا ليزون هذه. دونك هذه هي لا ليزون كي تكون اصلها جيومتريك. علاش مقبل قلنا تكون ان ريلاسيون جيومتريك او الجبريك اونتر دو بارامتر. اذا بنفس الطريقه نقدر نخرج كامل لي ليزون والاصل تاعهم العدد تاعهم راح يكون 4. العدد تاعهم راح يكون 4 ليزون. دونك نشوفوها. بون لا ليزون الاولى خدمناها. لا ليزون الاولى هذه خدمناها بنفس الطريقه. نخدم الاي يجيني بالكوسينوس. دونك بقات لنا الاكس 2. اكس 2 رياليتي فيها لو اكس 1 هاي لو اكس 2 هاي هذه كامل اكس 2. ورياليتي واش فيها؟ فيها اكس 1 هذه بلس هذا نجيبوه من المقابل مع لو تريونغل هذا. دونك راح تجيني اكس 1 بلس ال 2 سينوس ثيتا 2. اكس 1 بلس ال 2 سينوس ثيتا 2. اكس 1 شكون هو ال 1 سينوس ثيتا 1. وبنفس الطريقه نجيب الايكغيك. لاحظوا الايكغيك بلي هذه كامله. اذا في هذا لابارتي اللي هي ايكغيك 1 بلس هذا لابارتي نجيبوها تكون مجاور. دونك كوسينوس. بهذه الطريقه لقينا بلي عندنا 4 بارامتر. 4 اللي عندي 4 ليزون. عندي x1 x2 y1 y2. هاد لي 4 بارامتر ديبون دو θ1 et θ2.
دونك نومبر دو بارامتر انديبوندون شحال راح يكون؟ راح يكون 2 ماشي 4. عندي 2 بارامتر انديبوندون شكون هما تيتا اي تيتا 2. وكاع لي بارامتر اللي عندي كامل لي بارامتر اللي عندي نقدر نخرجهم اون فونكسيون دو تيتا اي اي تيتا 2. ونلاحظوا باللي هذه ما تخليش الانسان يعني عنده نفس عفوا ماشي الانسان لو سيستم ما تخليش تكون عنده نفس درجه الحريه في الحركه. لانه علاه؟ لانه هو اكس 1 اكس 2 ما يديش لا فالور اللي يحب، ما يديهاش بطريقه حره. اكس 1 يدي اون فالور اون فونكسيون دو تيتا 1. معناه كي تزيد تيتا 1 اكس 1 يتغير، كي تتغير تيتا 2 اكس 2 يتغير. دونك واش عندنا؟ عندنا هذو ديبون دو تيتا. دونك في الحقيقه ما عندوش 6 درجات من الحريه، عنده درجتين من الحريه. تيتا 1 تيتا 2 يتحركوا بطريقه انديبوندونت، معناه تيتا 1 ما تشاورش تيتا 1 باش تتحرك، تيتا 1 ماهيش متعلقه في حركتها بتيتا 2. بار كونتر الاكس 1 والايكغيك 1 والاكس 2 والايكغيك 2 هذو مرتبطين بتيتا 1 وتيتا 2. هذا هو المفهوم تاع لا ليزون وعلاقتها كيفاش يعني تنقص الحريه لو سيستم تاعنا. يعني رانا نهضروا على لو دوغري دو ليبرتي، دوك نلحقوا لا نوسيون بالعقل ندخلوا في لا نوسيون تاع لو دوغري دو ليبرتي. ندي ان اوت ليكزومبل. هذا وين شفنا كيفاش نجيبوا لي ليزون وين دون لو كا وين يكون عندي يعني ان كا جيومتريك اون ريلاسيون جيومتريك. ودوكا حاب نشوفوا اون ريلاسيون سينيماتيك معناها الجبريك. مقبل شفنا جيومتريك دوكا نشوفوا الجبريك، وهذه تجينا بسبب اون كونديسيون سينيماتيك اللي هو لو كا تاع لو رولمون سون غليسمون. لو رولمون سون غليسمون واش معناها؟ كيما العجله تاع السياره، الروده تدور، العجله تدور وتسبب انتقال السياره. اذا كان عندي حركه دائريه زائد حركه انسحابيه، عندي دو موفمون، عندي ان موفمون دو روتاسيون اي ان موفمون دو ترانسلاسيون. هذا لو كا دو رولمون سون غليسمون باش يقدر يحدث لازم يكون كاين ان غليسمون، لازم يكون كاين ان فروتمون. ولولا وجود لو فروتمون هذاك، لولا وجود لو فروتمون ما تكونش حركه. اذا باش تقدر تنصر الحركه، باش يقدر يصير لو رولمون سون غليسمون لازم ما يكونش كاين ان غليسمون. كي نقولوا ما كاينش ان غليسمون معناها لا فيتاس دو غليسمون ايتيغال ا زيرو، لازم لا فيتاس تاع الغليسمون تساوي الصفر. علاش؟ كي نقولوا ما كاينش حركه معناها السرعه تساوي الصفر. نفس الشيء نقولوا ما كاينش غليسمون معناها سرعه الانزلاق، ما كاينش انزلاق معناها سرعه الانزلاق تساوي الصفر. ما كاينش حركه معناها سرعه الحركه تساوي الصفر. هكذاك هنا. دونك لا كونديسيون سينيماتيك المفروضه على السيستم هي انه لازم لا فيتاس دو غليسمون تساوي الصفر. لو غليسمون وين ينصار؟ ينصار في لو بوين دو كونتاكت اي هنايا، معناها لو بوين دو كونتاكت بين لارو، بين العجله وبين لو سول، بين العجله وبين الارضيه، ثم اللي ينصار لو غليسمون. دونك في لو بوين دو كونتاكت ثم لازم لا فيتاس دو غليسمون تساوي صفر. اذا هي لا فيتاس دو بوين اي، لا فيتاس تاع لو بوين اي هنايا هي اللي تكون تساوي الصفر. هذا هو البوين دو كونتاكت. وهنايا نهضروا نقولوا بلي لا كونديسيون دو رولمون سون غليسمون اي دوني بار لا فيتاس دو بوين اي تيغال ا زيرو. علاش؟ لأن لو بوين اي ثم اللي يصير لو غليسمون، دونك لازم ما يكونش كاين ان غليسمون. دونك لا فيتاس دو غليسمون تساوي الصفر. ماتيماتيكمون هي لا فيتاس دو بوين دو كونتاكت اي. الان كيفاش نحسبوا هاد لا فيتاس؟ هذه لو ديتاي هذا موجه لجماعه جيني ميكانيك وجيني سيفيل. اما الكتروميكانيك وجيني الكتريكون جينيرال اوتوماتيك الكتروتكنيك هذو كلهم من المفروض لانه نحاولهم لا ميكانيك راسيونال، ما يقراوش ميكانيك راسيونال ولا ميكانيك اناليتيك، ماهيش داخله في البرنامج تاعهم كيفاش يحسبوا لا فيتاس دو غليسمون. ولهذا انا نديرها باش يبقى الكور عام لكاع لي فيليير. وجماعه الالكتروميكانيك يهمهم غير ريزولتا فينال، تهمهم لا كونكلوزيون اللي تقول باللي عندي اون ريلاسيون اونتر دو بارامتر بسبب اون كونديسيون سينيماتيك، باش نقولوا بلي عندي دي ليزون الجبريك ولا سينيماتيك. هذا هو المفهوم اللي تحتاجوه كاع. لو ديتاي يحتاجوه غير جماعه جيني ميكانيك وجيني سيفيل. اذا انا باش نقدر نحسب لا فيتاس دو غليسمون لازم نستعمل لا سينيماتيك دو سوليد، وهذه يعرفوها قلت لكم جماعه جيني ميكانيك وجيني سيفيل. اذا لا فيتاس دو غليسمون اي نقدر نحسبها كيفاش؟ هي لا فيتاس دو بوين جي
plus le produit vectoriel entre la vitesse de rotation et le vecteur JI. هذه هي ليكواسيون تاعنا، ونديروها تساوي صفر باش نقولوا ما كاش انجليسمون. هذه لا كونديسيون كي نخدمها ونحسبها تفرض عليا علاقه اونتر سيرتان بارامتر، وتقول لي لازم هذا لو بارامتر يكون يساوي هذا لو بارامتر فوا كالكو شوز ولا باش ما يكونش انجليسمون. لو كان ما يتحققش هذا الشرط اونتر لي دو بارامتر يكون كاين انجليسمون. مثلا لو كا وين تكون كاينه الزيت في الارض، لي دو بارامتر يولوا شغل انديبوندون، ولهذا يصير انجليسمون. لو كان ما يكونوش انديبوندون تكون بيناتهم العلاقه اللي شرطناها ما يكونش كاين انجليسمون. نهار يكون الثلج في الارض كيف يصير انجليسمون بسبب انه لا كونديسيون دي ماشي محققه، بسبب انه لا ريلاسيون اونتر هذوك لي بارامتر ما راهيش مضبوطه، وبالتالي يكون كاين انجليسمون، ولهذا ما تافونسيش السياره نتاعنا. اذا لو سونتر تاعنا معروف بلي لو سونتر دو غرافيتي يدير ان مومون دو ترانسلاسيون برك، ما يدورش لو سونتر، ما يدورش يمشي فقط. اذا عنده اون فيتاس اكس بوان مادام راه ينتقل باكس. لا فيتاس دو روتاسيون هي تيتا سولون لاكس زاد. سمحوا لي هنا نرسم شويه باش تبان لكم. دونك هذا هو لاكس زاد نتاعنا، هكذا باراليل ليه، هاو يدور عليه هكذا. اذا كان هذا اكس، اذا كان هذا ايكغيك، وهذا اكس، هذا راح يكون زاد. اذا نحطوها هنا. علاش موا تستعملوا لاخر لا مان دروات بيان سور. دوك نتوما بالك في الفيديو تبان لكم لا غوش، بصح انا بالنسبه لي هي لا مان دروات، تستعملوا لا مان دروات. وهذا هو اكس تاعنا، هذا هو اكس نتاعنا، يعني السيلندر راه يمشي يوخر اكس مع الزمن، يبدا يمشي باكس. دونك لا فيتاس هي اكس بوان. لو فيكتور جي اي، هذا لو فيكتور جي اي هو لو ريون تاع لو سيلندر نتاعنا. دونك هو موا ار. علاش موا ار؟ لانه هاوليك ايكغيك طالع الفوق هذا الاتجاه الموجب، وحنا رانا نروحو جي اي، رانا نروحو هكذا. دونك نبدو لو سين موا. كي نخدم الخدمه هذه تجيني اكس بوان موا ار تيتا بوان، هذه لا فيتاس اي، لا كونديسيون تقول انها تساوي صفر. اذا لما نحصلوا لا كونديسيون تاعنا هي اكس بوان موا ار تيتا بوان تيغال زيرو، وتخرج لي اون ريلاسيون اونتر دو بارامتر. تقولنا بلي لازم اكس بوان تيغال ار تيتا بوان. دونك هذه سيت اون ليزون اونتر دو بارامتر، هاي باينه واضحه. اصلها ماشي جيومتريك، ما تحصلناش عليها عن طريق شكل مثلثي ولا استعملنا الهندسه، ولا استعملنا اون كونديسيون سينيماتيك، استعملنا لا سينيماتيك دو سوليد. دونك هذه سي ريلاسيون الجبريك، ولا نقدروا نقولوا ريلاسيون سينيماتيك وغير جيومتريك. اذا هكذا دينا دو زيكزامبل، وحده في لو كا تاع جيومتريك وحده في لو كا تاع سينيماتيك. وهنايا نشوفوا انه اكس ماهوش مستقل، انتقال تاع السياره ماهوش حر، يتبع لا روتاسيون تاع العجله. اذا كي تتغير لا روتاسيون تاع العجله ولا بد تتغير سرعه السياره، كي تغير سرعه دوران العجله تتغير سرعه السياره. اذا في الحقيقه عندي ان سول بارامتر انديبوندون اللي هو تيتا، واكس يتبع تيتا. دونك شحال بارامتر انديبوندون؟ عندي واحد. وشحال من ايكواسيون نحتاج؟ نحتاج ايكواسيون واحده، ما نحتاج زوج، على جال عندي ان سول بارامتر يكفيني باش نخرج لي زوتر بارامتر. نهار ما تكونش، نهار يكون كاين الفليسمون ولا كاين الزيت ولا كاين الثلج، تلاحظوا بلي الروتا تدور اكس تيغال زيرو. علاش؟ لانه راحت لا كونديسيون هذيك، راحت لا ريلاسيون اللي كانت تربط بين اكس و تيتا. دونك كاين تيتا واكس ما كانش، العجله تدور والسياره واقفه في بلاصتها. دونك ما كانش هاد لا ريلاسيون سينيماتيك اونتر لي دو بارامتر، وبالتالي اكس ولا ما يتعلقش بتيتا وتمرد عليها بسبب انه لا كونديسيون هذه ماهيش محققه. دونك هذا هو المفهوم تاع لا ليزون. دوكا واش نروحو نديرو؟ راح نهضروا على لو دوغري دو ليبرتي. بسم الله. دوكا نهضروا على لو دوغري دو ليبرتي. دوكا واش نقول؟ pour déterminer la position du système dans l'espace, il est nécessaire de connaître un nombre de paramètres géométriques indépendants. إذا واش هي؟ باش نقدر repérer un système dans l'espace لازم لي un certain nombre de paramètres indépendants. معناه كاين بليزيور بارامتر، بصح لو كان نعرف
لي بارامتر انديبوندون وحدهم يكفوني. دونك في عوض ما لازم نعرف 100 نقدر نعرف 5 6 7 2 1 10 ان نومبر ان سيرتان نومبر، بصح بشرط ان يكونوا انديبوندون. اذا كانوا انديبوندون نقدر يكفوني بلا ما ندير كاع لي بارامتر اللي كاينين. دونك هو il est nécessaire de connaître un nombre de paramètres géométriques indépendants par rapport à un système de référence. هاد لي بارامتر يقدروا يكونوا دي ديبلاسمون، دي ديستانس، ولا دي زونغل، لانه تقدر تكون حركه انتقاليه انسحابيه وتقدر تكون حركه دائريه. Supposons qu'on exprime la configuration du système à l'aide de un paramètre. نتخيلوا بلي عندي ان سيستم وراهو اكسبريمي بان بارامتر، نقولوا 100 بارامتر. بالمقابل اونتر لي بارامتر هذو عندي دي ليزون، هاد ليزون العدد تاعهم ام، نقولوا سيدي 20. لو دوغري دو ليبرتي تاعنا شكون هو؟ هو عدد لي بارامتر، لو نومبر توتال، نومبر دو بارامتر توتال واش كاين كاع، واش كاين بالانديبوندون بلي ماشي انديبوندون، ليموهم كاع نقصوا منهم عدد لي ليزون يبقى نومبر دو بارامتر انديبوندون. وهذاك لو نومبر دو بارامتر انديبوندون هو لو دوغري دو ليبرتي. اذا شكون هو لو دوغري دو ليبرتي؟ هو نومبر دو بارامتر انديبوندون. كيفاش تحسبوا؟ تقبض نومبر دو بارامتر توتال تنحي منه عدد لي ليزون اللي عندك، يبقاو لك نومبر دو بارامتر انديبوندون، هذاك هو لو دوغري دو ليبرتي. وشنو الفايده تاعو كي نعرفوه؟ الفايده تاعو اننا نعرفوا اننا نحتاجو غير 2 ولا 3 بارامتر، وكي نحتاج غير 2 مثلا نحتاج 2 بارامتر برك، دونك نحتاج 2 ايكواسيون ديفيرونسيال برك. دونك في عوض ما نخدم 15 ايكواسيون ولا 10 ايكواسيون نخدم غير زوج مثلا، وبالزوج هذو نجيب كلش. كيما ليكزومبل اللي شفناه من قبل، شفنا بلي عندي 6 بارامتر وعندي 4 ليزون، ورياليتي عندي 6 موان 4 6 موان 4 تبقى لي 2. دونك 2 ايكواسيون يكفوني، على جال 2 بارامتر يكفوني باش نكونفيغوري السيستم تاعي. دونك 2 ايكواسيون دو موفمون يكفوني باش نعرف كامل لي موفمون الاخرين وكامل الكومبورتمون تاع السيستم نقدر نعرفو من خلال 2 ايكواسيون ديفيرونسيال برك. هذا هو المفهوم تاع لو دوغري دي ليبرتي، وهذه هي لامبورطونس تاعو. بعد ما عرفنا المفهوم تاعو والامبورطونس تاعو لازم نروحو ان اكزامبل، نديرو ان اكزامبل باش تتأقلموا معاها، نديرو ابليكاسيون، وبالابليكاسيون تزيد تفهموها اكثر. وهذا الابليكاسيون ندوها ابليكاسيون سامبل باش تقدروا تفهموها. شوفوا معايا واش ديت هنايا. هاو لو سيستم تاعي، لو كان نحب نشوف هنا شحال من البارامتر عندي. هذا لاماس هذه عندها 2 كوردوني زائد تيتا. هذا لاماس كيف كيف باش نروبير لا بوزيسيون تاعها نحتاج اكس ايكغيك ونحتاج تيتا. هذا لاماس باش نعرف لا بوزيسيون تاعها نحتاج الاكس والايكغيك ونحتاج تيتا. دونك شحال من البارامتر عندي؟ عندي لو اكس 1، عندي لو ايكغيك 1، عندي اكس 2، عندي ايكغيك 2، عندي اكس 3، عندي ايكغيك 3، وعندي تيتا. عندي ان سول تيتا على جال السيستم تاعي راهو ريجيد، دونك كي يطلع هذا بتيتا الاخرى تهبط بتيتا، التروازيام تهبط بتيتا. دونك عندي لو ميم اونغل. دونك شحال من البارامتر عندي؟ عندي 2، عندي 3 اكس 3 ايكغيك، دونك 6 و تيتا 7. دونك لا كونفيغوراسيون دو سيستم اكسبريمي على l'aide de 7 بارامتر x1 x2 x3 y1 y2 y3 وعندي تيتا. دونك ان اللي هضرنا عليه نومبر دو بارامتر توتال 7. هادو التوتال هادو ما على باليش فيهم اللي انديبوندون فيهم اللي ديبون دو لوطر، ما على باليش كيفاش راهي اسكو كاين علاقه بيناتهم ولا ما كاينش، اسكو كاين علاقه واحده، كاين زوج، ما كانش كاع، ما على باليش. المهم المجموع 7. لو كان نعتمد على 7 معناها لازم نخرج 7 ايكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون. كان نحبس هنا نقول لازم نخرج 7 ايكواسيون ديفيرونسيال، ايكواسيون ديفيرونسيال بور اكس 1، ايكواسيون ديفيرونسيال بور اكس 2، بور اكس 3، من بعد 3 ايكواسيون ديفيرونسيال بور لي ايكغيك، و اون ايكواسيون ديفيرونسيال بور تيتا. دونك لازم كلش 7 ايكواسيون ديفيرونسيال. بصح في الحقيقه نقدر لو كان نستعمل الاشكال الهندسيه المثلثات هذيك نلقى بلي عندي 6 ليزون. على جال هنا عندي مثلثات، هاو المثلث الاول هذا راه هكذا، هاو مثلث، هذا الوتر ال، وهذا اكس 1 وهذا ايكغيك 1 وهذه تيتا. دونك نقدر نخدم سينوس كوسينوس. اكس 1 تجينا ال سينوس تيتا، و ايكغيك تجيني ال كوس تيتا، ونفس الشيء بالنسبه للاخرين. دونك يجوني 1 2 3
4 5 6. إذا شحال من ليزون عندي؟ عندي 6. لو دوغري دو ليبرتي اللي هو نومبر دو بارامتر انديبوندون شكون؟ هو ان موان ان، هو 7 موان 6. دونك واحد. واش معناه واحد؟ فرض ما ندرس 7 ايكواسيون، نخرج اون سول ايكواسيون، نحتاج تيتا برك نعرف كلش. اذا نعرف تيتا نعرف اكس ان، نعرف اكس 2، نعرف اكس 3، نعرف ايكغيك ان، نعرف ايكغيك 2، نعرف ايكغيك 3، لانه هذو كامل ديبون دو تيتا، متعلقين بهم، متعلقين بها. دونك نخدم غير تيتا نجيب كلش. وفعلا ما نخدم 7 ايكواسيون، نخدم اون سول ايكواسيون، نربح وقت، نربح جهد، تجيني الخدمه سهله. هذه هي الهدف. هذا ان اكزومبل، وهذا هو الهدف تاع لو دوغري دو ليبرتي. نعرفوا شحال من الايكواسيون نحتاجو نخرجوها. اذا هنايا انا نحبسو كيما قلت لكم ديما دي ان بوان برك باش تقدروا ترجعوا اللي حاب لي فيزيو ولا يرجع لان فيديو فيه اون سول سيكسيون باينه بيان ديتيرميني. الخطره الجايه ان شاء الله نشوفوا لو تروازيام بوان اللي هو لا موديليزاسيون ماس روسور امورتيسور. وقلت لكم هذه ترى الاهميه تاع النقطه هذه هي انه باش نقدروا مثلا سريعا نرجع لهذا. هذا سيستم، هذا سيستم موديل ماس روسور مثلا. باش نقدر نابليكي لو فورماليزم دو لاغرانج لازم نابليكيه على ان موديل باين. دونك لو سيستم فيزيك نجيبو نخرج لو موديل نتاعو، وكي نخرج لو موديل تاع سيستم فيزيك هذاك النهار نقدر نابليكي لو فورماليزم دو لاغرانج. دونك قبل ما نروحو لو فورماليزم دو لاغرانج لازم نتعلمو نخرجو لو موديل ماس روسور باش نابليكيو عليه لو فورماليزم دو لاغرانج. اذا هذه النقطه نطرقوا لها ان شاء الله في الجزء الرابع في الكور الجاي ان شاء الله. الى ذلكم الحين استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.